قال لها روح ليها قول لها ايه انيسة نبغيك نعشق فيك تيريري بارارا منا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم احبابنا تاع الفيسبوك تاع اليوتيوب. ان شاء الله يكون العدد اللي فات numéro 18 عجبكم، وان شاء الله بوسعنا كيما دروك غادي نزيدكم numéro 19، وفي خاطر كاع اصحاب اليوتيوب والفيسبوك. المهم قال هادي بين نبداو على المسطولين، على الزطله اللي راهم يكموها عندنا كي دايرة. قال لك خطره واحد مسطول قالوا له ودي تخيل راك في ال onzième étage في bâtiment ايا والنار شعلت. قال له تخيل كي غادي دير باش تسلك روحك. قال له ما نحبس تخيل، normal نحبس تخيل. خطره قال لك استاذ في خلاصه قال للتلاميذ تاعو، قال لهم يا تلاميذ انتم مصابيح المستقبل. يا تلميذ رفع يده قال له استاذ، قال له نقص لامبا راهي محروقة حدايا. التلميذ كان راقد. خطره قال لك واحد يكذب بزاف على صاحبه، لعبها ancien combattant كبير في l'âge يعرف كل شيء محن، لعبها كاع حيه كبيرة. قال لصاحبه قال له على بالك انا واش من عام زايد؟ قال له انا زايد في عام ميكا قوس noir et blanc. قال لك يا وعدي. قال له صاحبه قال له انت ولد يامس. قال له غير. قال له على بالك انا ويتا زايد؟ قال له انا زدت نهار بحر الميت، نهار اللي كان مازال في السبيطار مازال ما ماتش. خاطر قال لك واحد السيد très nerveux ويحوس يشريها لمرته باه يضربها، وكانوا صايمين في رمضان. ايا جاب لها الحوت وراح. كي لحق قريب المغرب اذن دخل الدار منا حط الطابله فطور منا، حطت الحوت حطت المقلي. ايا دار كيما هكا شاف الحوت مقلي. قال لها قليتيه؟ قالت له على بالي تحوس تشريها لي منا جبت ذاك المشوي من تحت. ايا حطيته كيما هكا المشوي والمقلي. قال لها اللي ينقلع شويتيه واللي يشوى قليتيه. خطره قال لك واحد الشمالية كانت رافده شكاره سميد وطالعه على الدار، ايا مش طايقة رفدتها. جات واحد الطفلة ايا عاونتها، رفدت معاها وصلتها معاها حتى للدار. ايا كي وصلتها قعدت تفتح لها هذيك الشيبانيه، قالت لها ودي الله يعطيك واحد ود حلال. قالت لها معليش الحاجة انا بغات ود حرام. قال لك واحد الخطرة واحد الخاين يدخل واحد السكنة ساكنة فيها شيبانيه وحدها، اي خونا اي كي طل كيما هكا صابها تنشط في شعرها. اي قعد يقارع لها تكمل المشي تاع الشعر ويدخل يزرب. اي قالت الشيبانيه ذاك الشعر غير تسلك فيه، غير تسلك غير تسلك، تحسب شركة تاع بحر الشعر يتسلك 3 سوايع. ذاك الخاين كراه يقارع يقارع يقارع. اي من بعد دارها صابها كملت ورقدت. كي دخل للدار يخون ما صاب والو غير حيطان. شا داري خبل لها شعرها وهرب. خطره قال لك واحد المدام تفريم على حبيبه تقصح لو مليار في الساعة عندها تحبس. انا منا انا مليت تقصح مليار. ايا تحكي هي وياه منا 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 يهضروا. قال لها على بالك عمري غادي نحرق للطاليان. قلت له طاليان شابه. قالت لها شابه بزاف. قالت لها déjà خويا عايش فيها. قال لها وين عايش؟ قالت لها في هذه البلدية اسمها جوفنتي. خطره نياد او نياد وحده. خطره قال لك وحده تقرا في ال lycée، هي تمشى تلاقات هي وحبيبها منا قعدوا يتمشاو. هي تجي امها فات شافتها قالت لها هذه هي اللي نقراو منها. هي صاحبها قال لها ما تقوليليش هذه نهاد اللي حكيتي لي عليها، والله يبارك ما عندي. قالت لها ايه انا ماما. الله يا الله يروح الى الدار. تهلا بيا زيت مسطله مريح. ايا واحد عطى الصاحبة يتم حداك. قال ودي علاه تبدل في الموضوع عليها ربي. عواد مسكينه مرتو هبلاتها. قالت لها عواد شوف كي دير جيب لي قفطه. يا ودي قال لها عايش ها انا مين بيجيب؟ قالت له شوف كي دير. يا ودي خافي ربي القفطه غالي ومن. قالت له دبر راسك، هذا دك تلقانا عرس دك تلقانا طهارة وكي ندير انا. قال لها شنو ندير؟ قالت لها بيع ديك الحماره وجيبها لي قفطان وصاي. قال لك عواد كيما صابه ربي دا ديك الحماره باعها وشرا هذاك القفطان وجا. هاكي قفطان نسيت. ضربت ايام قالت له اودي عودها وقفطانك حسب وحده والسروال تاعو ثانية. قالت اودي وانا منين؟ قالت لها شوف كي دير بيع داك الجحش. راه دا بعداك الجحش وشرى لها السروال تاعو وجابوه، قال لها هاك يا سيدي ها القفطان اللي تهضري ليه. ضربت ايامات فاميليا داروا عرس منا عرضوه، ها راحوا للعرس. كي راحوا للعرس منا دخلوا منا المداحات الفايدات كشبيله امك حبيله الطاير ويقصروا منا عوض طالق روحه position كاع شتا كاين. انا نضت عويشه position تاع السبع. واه نضت عويشه بداك القفطان بيت قصح بيت ترقص وقفطان معالي راكم درك سروال ما يبانش السروال اللي يشريها له. ها دخلت ترقص ترقص دار كيما كان ما شافش السروال. قال لها عايشه، قالت لها ها، قال لها طلعي الحماره باش يجيب الجحش كي جاك. جيب لنا تاع هذاك المسطو تاع هذيك جارتو اللي تسقسي على امه. واه خطره واحد مسطول قلت لها امه ايه خيره جارتنا راهي بغات تخرجني من عقلي، راهي توقت بيا، راهي كي تضيق عليها تجي تقدبني في الدار، كي تجي تحوس عليا قول لها ماهيش. قال لها يا صاي صح. جات جارتها قالت لها محمد حليمة راهي هنا؟ قال لها لا لا ماهيش هنا ما لا. قالت له صح وين تجي؟ ها دخلي سقسيها وراك تسقسي فيا انايا. شوفوا محمد مسطول طيب. خطره واحد سيد مريح مع واحد بيخوفه، شافت عشراب ومنا، قال له قال نعطيه واحد الصوالح باش نرهبه شوية باش يرجع للطريق. خاف ربي. قال له شو الحاج كي راك داير؟ الحمد لله. قال له على بالك فلان مسكين انت رايح غير زين في طريق ديك لعبت به اللوطو الله يرحمه. قال له شتو فلان مات؟ قال له ربي انا الحمد لله ما عنديش لوطو مزيان. هرب له. زاد ثاني الزوجة قال لها الحاج ولد فلان جا رايح اسبانيا مسكين حارق نقلب بهم البوطي، قال لك عام وما يحوسوا عليه ما صابوش تالو البارح قاسها البحر تاع بومرداس. قال له لا، قال له والله ربي يا ربي يا ربي تلطف يا ربي الله يرحمها مسكين. هيا قال له انا مزيان الحمد لله يا ربي ولادي راني دايرهم فلاحة راني هاني في راسي. عاود تاني قال لها هي فلان صلى الفجر مسكين، عاود رجع للفراسه 8 تاع الصباح الله يرحمه دا ربي امانته الله يرحمه. هاو تاني قال له ما نرقدوش ولا ربي يا نرقدو تاني لحقتونا في الرقاد. خطره واحد السيد مسكين الزهر والله سنة والله قرام والله قرام. قال انا chômage قتلني في الجزيرة مقهرينا بال vote ما كانش حاجة تعجب. قال انا ندي صوالحي هو يخدم الزلابيه. صح. قال له صاحبه واه والله الا عندك حق. قال له روح دي ال matériel وروح على déjà في الجابون والله ما يسعوا الزلابيه ما سامعين بها وتمشي لك غاية زين نيتك. قال له والله لا ادى اللمبوط ادى الكسعه الكسعه ذاك يدير ما ادري كارثة تقسيم اليورانيوم. هيا راح كرا حانوت تمك في اليابان على اليابان. هيا كرا حانوت يدور شتي زلابيه يدوروا غير على ربي برك يدور يدور يدور. الكيلو الاول هوك الغاشي الكيلو الاول رفداتو الحكومة كحلة رفداتو موكات منا جابوا له واحد يترجم. قال له انا شادرت اودي. قال له راك دايرة كحلة. قال له الزلابيه كي ستفوها صابوك معاير الرايس بجدوده بالطاسيله تاع الراس تاع وادي كاع بخس دوك الدويره هذيك في دماغي. خطره تاني واحد السيد قديمة هذه قديمة، واحد السيد عنده جرو كان مربيه كبر سلوقي غاية. هيا وهذاك السلوقي مولفه العراس شتي ال cortège البارود وكاع حتى تسمع نساء يا واه. هيا قال له صاحبه عندك سلوقي شباب صاحبي رانا نطلعوا الحي على ما ديش معاك. قال له بصح وين راكم تروحوا؟ قال له نروحوا بالجمعة. قال له عيطوا لي لا بغيت ربي. قال له انا ان شاء الله. عيطوا لها الجمعة دا المكحله تاعو تاني هيا وتطلع حجله ويعطيها السيد شو sur place جابها يقرا الكلب يروح يجيب الحجله. قال له الكلب الله يحفظكم صحيتو صحيتو. حلقة قادمة ان شاء الله ان شاء الله رب العالمين. ايوا 1 2 1 2 6 كما عودناكم بدون اطاله. خطره قال لك واحد السيد يعشق في وحده تقرا في ال lycée شي لا ما عطاكش يهضر معاه. يبغي يهضر بصح ما الله غالب ما يديكش يهضر، يشوف غير بعينيه. شنو tellement اللي يشوف غير بعينيه نضر مسكين ما عطاكش. راه عند واحد صاحبه قال له الا بغيت ربي، قال له تشوف هذيك الطفلة، قال له نموت عليها، نبغيها، نعشق فيها، مكبد عليها. قال له يا مالك، قال له ما صوش كاع كاين شي نقول لها، كاين profil ها وانا ما نطيقش نهضر معاها. يا بدي قال لها normal شيك حاسب، قال لها روح ليها قول لها ايه انيسة نبغيك نعشق فيك تيريري بارارا منا ملي. قال لها هذا ما كان، قال لها قال لها سلام. هذا الصباح 8 قاعد يقارع لها، جات فيتها قال لها ايه انيسة نبغيك نعشق فيك تيريري بارارا normal. هذه هي خاوتي. perroquet خرج لها غير perroquet. perroquet عاود الهضرة مسكين.